ما اسم المزرعة أبو حمزة وما الحدث التاريخي اللي حصل فيها؟ طبعا هذا الموقع اللي احنا فيه الآن يعتبر موقع تاريخي وذكر في السيرة النبوية، لأنه كان أول ما استقبل النبي صلى الله عليه وسلم في الهجرة النبوية كان في هذا المكان، حينما نادى اليهود يا بني قيلة إن هذا حظكم وجدكم، فناداهم لاستقبال النبي صلى الله عليه وسلم، فخرجوا مرة ثانية، لأنهم كانوا كل يوم يخرجوا حتى تحتر الشمس ويرجعوا إلى ديارهم، فاستقبلوا الصحابة الأنصار من الأوس من بني عمرو بن عوف في هذا المكان للنبي صلى الله عليه وسلم. طيب ليش سمي ببئر عذق والمنطقة بالمصطدل؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم جو قدموا له رطبات من عذق، والعذق اللي هو هذا هو عذق النخل اللي كان اللي هو القنو كذا، فقدم للنبي صلى الله عليه وسلم، فأكل النبي عليه الصلاة والسلام من هذا الرطب، فأعجب به النبي صلى الله عليه وسلم، فسأل عليه الصلاة والسلام عن اسم هذه الرطبات والتمرة، فقالوا له من أم جردان، فقال عليه الصلاة والسلام وكما قال اللهم بارك بأم جردان. أما عن المصطضل، لأن المصطضل كان هناك أطم يسمى باسم المصطضل، وكان كذلك أطم هناك، هذا ذكر الإمام السمهودي، وذكر في كتاب العاشر أنه كان هناك أطمين، أطم المصطضل وأطم اسمه الشنيف، والمنطقة هذه كانت غنية بالأطعام، أطم الضحيان والصياصي، فالمناطق هذه كثيرة بالأطعام والحصون لمنطقة قباء. والمصطدل كذلك، لأنه لما جاء النبي صلى الله عليه وسلم وارتفعت الشمس، فسيدنا أبو بكر خلع رداءه وظلل النبي صلى الله عليه وسلم، ومن هنا عرف النبي صلى الله عليه وسلم من سيدنا أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه، لأنه اللي كانوا يعرفوا الرسول صلى الله عليه وسلم هم اللي أتوا للحج في بيعة العقبة، أما الباقي ما كانوا يعرفوا الرسول صلى الله عليه وسلم من أبو بكر. ونستأنس بأنه كيف كان، ونعرف النبي صلى الله عليه وسلم مدى تواضعه، وفي نفس الوقت مدى تأسي سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه وارضاه بالنبي صلى الله عليه وسلم. بل إنه من العجيب لما الأعرابي دخل على الصحابة وعلى الرسول صلى الله عليه وسلم وبدأ يتفرس، ونحن نعرف فراسة العرب، فما عرف أيهم النبي صلى الله عليه وسلم، فقال من منكم محمد أو كما قال. ومن هنا نعرف مدى التأسي والتساوي بين المسلمين. وربما إن صح هذا المصلى هو اللي كان فيه النبي صلى الله عليه وسلم وأكل الرطبات اللي هي من أم جردان، وكان النبي صلى الله عليه وسلم في هذا المكان لما ارتفعت الشمس واستظل النبي عليه الصلاة والسلام برداء سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه وارضاه، والله تعالى أعلم. طاهر القلب نقي ذاكر لله المصطفى الصافي.